يحفظك، ça va لاباس؟ الحمد لله، وانتم بخير؟ خدمتوا ça va؟ ça va، الحمد لله. يقول لي واش كان يهدر الموضوع؟ Même pas، ça va، sujet في متناول الجميع، شي حاجة واعره، تسمى ça va. اللي révisa شغل يقدر يجيب، واللي ما révisa ش باينه، تسمى ماشي حاجة grave grave grave، ان شاء الله فيها خير. اخترت الشعر؟ اخترت الشعر. كنت متردد بين الشعر ولا النثر، ولا دخلت على اساس جاوب؟ اصل الشعر، انا كنت حاب الشعر وخدمت في الشعر، normalement ça va، ان شاء الله في الشعر خير والله و ça va. الاسئلة كانت متوقعه؟ لا لا باس، انتيك ça va، وان شاء الله فيها خير. ان شاء الله. كملت كل الوقت في الامتحان ولا خرجت قبل؟ خرجت قبل شويه، رحت فريتها، réglé ت اموراتي، دخلت ال sujet ça va، خدمت تخرج normal، تسمى ça va. الحمد لله. وبالنسبة للمادة المسائيه؟ ان شاء الله فيها خير، يعني شوية شويه، كي تعرف حفاظه ماشي حفاظه حفاظه، انا فاهمين شوية à peu près، واش نشوفوا، ان شاء الله فيها خير. ان شاء الله. دوكا تروح للدار ولا تبقى برا مع صحابك؟ نروح للدار، هذاك نروح نضرب على طله خفيفه، كي تعرف تسمى باش هادشي تجي ضربه على ضربه. نتمنى لك التوفيق. نشوفوا ايضا تلاميذ ولا مترشحين في شعبه العلوم التجريبيه، اهلا بك معنا. سلام. ممكن تقول لنا الموضوع على واش كان يهدر واي الموضوعين اخترت؟ الشعر كان يهضر على الشباب وما فهمتوش bien parce que كان يهضر على الشباب، والنثر على الثورة الجزائريه، تما النثر خرج وانا اخترت النثر، النثر كان ساهل، كان اسئلة مباشره. اخترت النثر؟ نعم. الموضوع كان متوقع؟ لا، متوقع parce que خلينا احنا السياسيات، تما كان متوقع الثوره. والنثر كان اسئلة مباشره، تما تحط تجاوب، والشعر كان compliqué، تما شغل لازم تفهم مليح باش تقدر تجاوب. الاسئلة كانت مباشرة ام غير مباشرة؟ النثر مباشره، والشعر لازم تخدم راسك شويه، لازم تفهم مليح باش تقدر تجاوب. والفصل الثالث تم ادراجه في الموضوع ولا غير الفصل الاول ولا الثاني؟ تم ادراج كل البرنامج، تما en général درنا كلش. راك متفائل بقية المواد؟ ان شاء الله فيها خير، انا ربي تفائلت. بداية تبشر بالخير؟ ان شاء الله، على كل حال، علاش لا لا. بالنسبة لمادة العلوم الاسلامية الفترة المسائيه؟ انا نستناو فيها، رانا موجدين شوية وان شاء الله فيها خير. ان شاء الله. قولي، تسكن بعيد ولا قريب؟ نسكن غير من تحت. للدار ولا تبقى برا مع؟ نروح للدار، نرجع شوية شارع. ما كوش عيانين؟ لا لا لا، بس انا en forme، ماشي صعيب شغل، ماشي زعما بصح. نتمنى لكم التوفيق في بقية المواد. زميلو ايضا.